السلام عليكم احبتي اينما كنتم، مشاهدين برنامج دكتور المشاهير. اليوم ستكون حلقتنا مع احد شعراء عشيرة العبيد، الشاعر امير العبيدي. حبيبي استاذ علي، تحياتي لك وبرنامجك الراقي. الله يسلمك. تحياتي لهذا الابداع دكتور الله المشاهير، تحياتي لك. شرفتنا ونورتنا اليوم. حبيبي، فرصة لي وانا اتشرف والله. الله يسلمك ان الله شاء يسلمك. الله. شلون اخبارك؟ الله يسلمك يا حبيبي، انت شو اخبارك؟ الله يسلمك، الله يحفظك. نستهل الحلقة ايه بقصيدة لك، شو محضر لنا؟ مباشر يعني؟ مباشرة. خير ان شاء الله، حاضرين. يا الله. اجيت بكل طريق الخاطر نعود. اجيت بكل طريق الخاطر نعود. اجيت بكل طريق الخاطر نعود، ما يحنا الجرفكم صعبة نرجع. هذن الما يعوفنكم فرد نوب، انا وياهن وذا كل ليلة ندمع. لجلكم يا مدى زين المكاتيب. لجلكم يا مدى زين المكاتيب. لجلكم يا مدى زين المكاتيب، دمعنا على الرسائل يا ما يطبع. من كثر البرود وكثر الاهمال، قهر كل ليلة انا وروحي نشبع. بحيث هموم بي تودي وتجيب. بحيث هموم بي. بحيث هموم بي تودي وتجيب، على انواع المذلة جروحي تخضع. الله الله. اجت كل لحظة يا الله عليك، اجت كل لحظة وانا بعز الهموم، بحيث دموعي من خدودي تشلع. كله من المحنة وذيك الاشواق. كله من المحنة. كله من المحنة وذيك الاشواق، ضريبة شوقنا لحد هسه ندفع. بعد ما بينا نرجع من الجديد، خلص مو مثل الاول صرنا نفزع. خلص مو مثل الاول صرنا نفزع. صرنا نفزع، حيل نفزع. صح لسانك وعاش ليك على هالابداع من البداية. يا حبيبي حبيبي. الله يسلمك. الله يسلمك يا حبيبي. تحب توصل مستوى يا شاعر؟ مستوى يا شاعر. نعم. والله شوف، هي احنا ما نقول مستوى شاعر، بس انه نقول انه الله سبحانه وتعالى يوفقنا ونصل للجمهور. تصل للجمهور. اي تصل للجمهور، اما كشعراء لا، احنا بعدنا ببداياتنا وعندنا امنيات. يعني ما خالك مثل ما قلت الشاعر كقدوه اليك، او مثل ما قلت تتمنى توصل مثله، او هو اللي وصل له. والله ما اعرف، يعني ان شاء الله احنا الطموح. نعم. الطموح عالي، وقلت لك يعني بعدنا بداياتنا، وان شاء الله خلينا نوصل للجمهور ونطور من نفسنا، وان شاء الله نصل المستويات نرضى نفسنا ونرضى الجمهور مالتنا. في اي سنة دخلت عالم الشعر؟ والله كدخول فعلي، دخول فعلي 2019 2018. 2019 2018. ما صار لك هواية؟ لا ذاك اليوم. هذاك اليوم. اي لا والحمد لله هسه انا واصل لمستوى انه راضي عن نفسي الحمد لله. الحمد لله وشكر. راضي عن نفسك كلش؟ والله راضي عن نفسي واطمح الاكثر بعد. تطمح الاكثر، شنو الاكثر تريد توصل له؟ انا الحمد لله واشكر بداية 2019. نعم. وشعراء صار لهم 15 سنة و10 سنوات يكتبون حسب الدعاء. ايش بيهم ذولا؟ ثلاثة براس شارع ما يعرفونهم. ثلاثة براس شارع؟ اي يجوز زوجته تعرفه، يجوز اخوانه. يعني انت ما تشوف هذا الكلام يعني يجرحهم؟ لا ليش يجرحهم؟ واقع حال انا الحمد لله ساني لي جمهوري ولي ناسي ولي محبيني، خير من الله سبحانه. زين انت ما تقصد يا شعر يا شعر؟ هم يعرفون نفسهم. لا هسه احنا مثل قلنا نخلي لا كاسماء. هم يعرفون نفسهم. يعرفون نفسهم؟ اي يعرفون نفسهم، يعرفون انا اقصد منهم. انا البارحة بديت. نعم. وانا عابرهم وين؟ عابر مبارك صاروا. مبارك بالعكس الله المنحصر. ان شاء الله دومك مبدع. حبيبي حبيبي. الله يسلمك. هذا اللي يتعب يلعب، اهلنا قالوا. شيء اكيد. اي فانت قاعد ببيتك وما تصل لجمهورك، اذا بطل احسن لك. اذا ما تطلع لجمهورك تصل لجمهورك، لا انت بطل. لا زين اكو شعراء مثل ما يقول ما يهتمون لجمهورهم؟ مو ما يهتمون لجمهورهم، الجمهور شو يريد؟ شو يريد؟ الجمهور يريد تواصل. تواصل. يريد انت لازم وياه متواصل 24 ساعة. نعم. الجمهور يريد يشوفك. نعم. مو يشوفك 24 ساعة. كيشوفك يمل منك. نعم. لا بس لا تغيب من عينه. نعم. حتى لا ينساك. نعم. ومن تطلع له بشيء تلامس احساسه وتلامس مشاعره وتلامس قلبه. فهو هذا اللي انك تكون متواصل ويا جمهورك، انت راح تبقى بالساحة وراح تبقى امام انظار الناس. زين يا مطرب او يا فنان غني من كتاباتك. والله الفنانين يعني كثيرين اللي غنوا كلماتي. يعني احمد الطيب تحياتنا له. تحياتنا له، وجه تحية. والشباب احمد الطيب ايش كتبت له؟ ممكن نسمعها؟ احمد الطيب غنى لي الجو لك. مال دخابرها لاختك شوف ايش بيها. دخابرها لاختك شوف ايش بيها. يسويها بكذب ويسال عليها. اي يعني من هذا ما تحضرني القصيده. يعني اي والله. ومطربين كثيرين من الولد الشباب هنا ولا شبابنا اللي هو ايوب سعد وماجد و نوجه لهم تحيه. تحياتنا لهم، و رياض الملك والشباب اللي موجودين، و حسين الهاجم. امير العبيدي يعني ما وصل مثل ما مرحله كشاعر، قاعد يكتب للفنانين. لا الحمد لله وش يكتب اكو يمكن اعتقد انا سمعت حتى يكتب للشعراء هم اكو. لا اكو شباب، يعني المشكله انا جاي وراهم يعني. جاي وراهم تكتب لهم. جاي وراهم نكتب، نعدل لهم مو نكتب. نعم. ايوه. يعني اليوم امير العبيدي لا ملابس دشداشه ويشمغ كان نعرف لا ما نعرف. شوف اني هذا اللي لابسه انا زي العربي. مو لابسه على مود الشعر. هذا تراثنا، هذا اهلنا، لبسنا احنا. لبسنا اللي هسه اغلب شبابنا اللي جاي يبتعدون من هذا اللبس، ينهزمون من هذا اللبس. ما اعرف، هو كل منو تربيته. زين ليش يبتعدون من عنده؟ مو هي، شوف هي كل منو بيته، البيئة اللي عايش بيها هو، شوف شنو اللي تشجعه. اي فيعني هسه انا عندي ابني فهد عمره 3 سنوات. الله يحفظه. يلبس عقال ودشداشه. الله يحفظه ان شاء الله. هذا شوف هذا تراثنا ولبسهن احنا، فانه ما ضاف لي شيء، ما يجوز يضيف لي جماليا كشاب، بس كانه كشعرا ما شعرا الجمهور اللي يحب الاطلاله واللبس هذا اكيد يعني ضاف لي من هذا القبيل. نعم. صدق هسه شو اخبار قلبك؟ شو اخبار قلبك؟ تحب ما تحب؟ اني قلب والدي انا شايل. تحب بس والدتك؟ لا تحب ابني. لا انا والدتي الله يرحمه ويرحمه. الله يرحمه ان شاء الله. متوفي، احنا الوالد هاي لا غبار عليه. ما تتوصف. اي ما محبه هاي شيء ثاني. بس انا انحب ما احب. تنحب ما تحب؟ اي انا انحب. زين ما شو غيره من المرأة عليك؟ انت متزوج؟ اي حتى لو يعني ما بيه شيء اذا تكون انت محبوب من يم الناس. معجبات لا يحبنك. معجبات يحبنك وكل شيء يعني. كل هذا. زين شنو كان اللي يحبنك اعلاميات؟ مثل ما يقول غير شيء. لا هو شوف الحب ما يعرف مستويات. ما يعرف مستويات. الحب انا اعتبره مثل الموت، لا يعرف عمر، لا يعرف منصب. يجيك بالوقت اللي انت ما متوقعه. ما متوقعه. اي فما الحب ما بيه مستويات انه فلان اعلاميه، لا اللي تحب امير العبيدي لا تصير رئيسة وزراء. والله وزعل منك. ناخذ وياكم فاصل ونعود. رجعنا وياكم احبتي المشاهدين برنامج دكتور المشاهير مع المبدع امير العبيدي. حبيبي استاذ علي الراقي والمبدع. الله يسلمك. هسه ايش راح نسمع من عندك قصة قصيدة؟ شو محضرنا اليوم؟ والله قصة قصيدة راح اقرا لك شيء انه موضوع وجدان. وجدان يا الله. انت شايف من تحب شخص ويلقى مو احسن منك، بس يلقى شخص يتوقع انه يلقى شيء وياه. ويروح وما يلقى المكان المناسب له ويرجع يعتذر من عندك. فهنا يقول لك يجي يقول لك يعتذر من عندك. اعتذار. فأنا جاني اتصال من شخص كان غالي. كان غالي. اي كان غالي. هسه رخص. لا اصلا هسه مو بالحسبان. النسى. اي كان غالي، فاجى قال انا اعتذر. قلت له صرت اكره وجودك واكره الصوت. صرت اكره وجودك واكره الصوت. صرت اكره وجودك واكره الصوت. بعد ما احب اشوفك لا تجيني. بعد مو انا ذاك اللي يشكي بجفاك، ولا انت اللي بديك تبكي عيني. كل شيء ما رهم رهمته وياك. كل شيء ما رهم رهمته. كل شيء ما رهم رهمته وياك. وتالب نص نهر ذبيته زيني. بعد ما مد كف بيوم الاقيك. بعد ما مد كف. بعد ما مد كف بيوم الاقيك. اعد. بعد ما مد كف بيوم الاقيك. واذا مديته قصا كف يميني. بعد ما تمضي بيا هوايه كلمات، ولا اسهر ولا تسمع ونيني. كنت وي روحي عايش بيا نبضات. كنت وي روحي عايش بيا نبضات. واذا صيحك اقول لك هاوتيني. ما غزر يا ناكر تعب السنين، ولا غزر غرام ولا حنين. ليش ما غزر؟ ما غزر يا ناكر تعب السنين، ولا غزر غرام ولا حنين. داينتك دليله وعرفت خون. خلاص ما اريدك ورجع لي ديني. الله عليك. خلاص ما اريدك. رجع لي ديني. ولحق عذقك وظن واجب تمر قص، وليالي جفاك ما ترحم. تمر قص. تمر قص شفتك بيده لازم. تمر بيده لازم والتمر قص، وانا شوادر حزن الصبوبيه. الله. وانا شوادر حزن. والنعم منك والله. والله والنعم من عندك. امير العبيدي، اريد من عندك 5 شعراء يمثلون مدينة كركوك. 5 شعراء يمثلون مدينة كركوك، انت راح تكون من ضمنهم لو لا؟ لا انا مو من ضمنهم. ليش؟ لا انا بعدني. بعدك؟ انا بعدني صغير بالشعر. زين من هذول ال5؟ بصراحة هي القائمة تطول، القائمة تطول، ولكن من مثلوا كركوك، مو يمثلون كركوك، من مثلوا كركوك شعرانا المبدعين. نعم. واساتذتنا يعني، ولا غبار على هذا الكلام. ومن اقول اذكر اسماء مو باعتبار انه فلان اعلى من فلان، لا مو اكو اعلى من واحد، ما اكو اعلى من، بس انه حسب المخيله والذاكرة اللي تجي على البال، انه مثلا من الجيل الحالي اللي موجودين حاليا بالساحة. نعم. الاستاذ الشاعر حسام السبعاوي، نوجه تحية، تحياتي لك ابو رقيه، ولو انا يوم الزعلي بس يعني، بس هو اعتقد هو شايف نفسه على الناس همينه، وشايف نفسه على الشعراء. لا يعني صراحة انا نحكي ابو رقيه. نعم. لا بالعكس، ابو رقيه قمة التواضع والرقي. نعم. ابو رقيه بس يمر باوضاع حاليا مرضية، لا اوضاع شخصية، واتمنى ان الله سبحانه وتعالى انه ينفع عنه ويسعده بهاي الفترة. وقلت لك يعني انا شوية على خلاف شخصي. نعم ان شاء الله إيه ان شاء الله ما اكو، احنا اخوي واخوي كبير، هو تحياتي. نعم. له. هذا واحد. قلنا ابو رقيه والاستاذ الشاعر الكبير ابو عراق سيف الجسام، نوجه تحياتنا لك ابو عراق الحبيب. الثالث شبابنا اللي مثلوا كركوك، عندك تحياتي لك مهند الطيب، نوجه تحية. حمد السبعاوي، نوجه تحية. بعد ما اعرف انه من الشباب اللي اخوي وحبيبي وصديقي، مو ذكرتك اخر واحد تقول لي اخر واحد الحبيب علي السامراي، نوجه تحية. الله يسلمك يا حبيبي. من ابرز شاعر في كركوك كمن ناحية الشعر؟ شعرا؟ شعرا لا قائمة يعني كبيرة. رد واحد. ماكو واحد. شوف الشعر مستويات ومادة. نعم. مادة ومستويات. نعم. يعني كل شاعر عنده مادة يطرحها للجمهور، ممكن يصل للجمهور ويصل لناسه، كل من لونه، ما نقدر نحدد نقول فلان، يجوز انا اقول فلان واظن فلان، لا. نعم. وانا مو بمستوى انه انا اقول ابرز واحدد، لا، بس احنا كهيك يعني الذكر. نعم. امير العبيدي صادف موقف بمدينة كربلاء بزيارة الأربعين، شنو هذا الموقف تقدر تحكي لنا اياه؟ هذا طبعا رحنا لزيارة الأربعين. نعم. او مو الأربعينية، او مثلا احد الايام. نعم. رحنا فمريت على موكب، تعرف احنا من هذا لبسنا العقال والدشداشه. اي القطرة. نعم. القطرة والدشداشه والعقال، فمبينين انه احنا مثلا من الغربية. نعم. فنحكي احنا سوالفنا هذه مال عجل ودحج وهالسوالف. نعم. مرينا على موكب، من خلال كلامنا ولهجه كلامنا عرف انه احنا من الغربية. من الغربية، فاستفزني يقول لي انت سني؟ قلت له اي سني يعني. نعم. قلت له اولا انا عراقي مسلم عراقي وسني. نعم. هذا تجي المذهبيات. قال لي اي انتم ما تحبون الحسين. نواصب. زين قال له ما حول الحسين اجا. قلت له انا هسه وين وانت وين؟ انا بكربلاء. نعم. قلت له لا انت تجي تقيم تسولف. نعم. ولا انت تمثل اخوتنا الشيعة. نعم. فقلت له سني وناصبي وما احب الحسين. سني وناصب وما احب الحسين. سني وناصب وما احب الحسين. اريد اعرف منو اللي قال لك علي؟ مو انا اللي حرض ضدك بيوم. مو انا اللي حرض ضدك بيوم. مو انا اللي حرض ضدك بيوم، مو انا اللي يبيعك، شو القضية؟ كل هذا تريد امريكا وايران. كل هذا تريد امريكا وايران. هذا اللي تريد امريكا وايران، تطيح انت واطيحان ببليه. هذا اللي تريد امريكا وايران، تطيح انت واطيحان ببليه. اجندات الغرب، اجندات الغرب زرعوها بالناس، رادونا نتفرق كل من بميه، ما يدرون حب الشيعة بالروح. وانا بدرب الحسين امشي على لدي، ما يدرون ابنك اسمه عثمان، وبنتي من الوفا تسمت رقيه. علي من هالسوالف واضح الصار، فهمنا وما نرد للجاهليه. انا وانت سيف وحاضن قراب، نهد ونسكت العايل سويه. اخوي انت بمحبته مشارك الروح، قسم ما عوفك لحد المنية. الله عليك. ومثل شمس الفجر تنطر شروقي، وبمحبة الوطن ماليهن شروقي. شروقي انا السني وانا الشيعي، وشروقي وانا الماجر نفس بالطائفيه. والله والنعم من عندك. الله يسلمك. وصح لسانك. الله يسلمك. هاي القصيدة نبذه للطائفيه. اي لا، احنا بعيدين كل البعد. بعيدين. بعيدين، كنا دم واحد. شيء اكيد. احنا كنا دم زين واحد. زين، سنة يقول يقتل واحد من الغربية، يعني ما يحزن ابو الجنوب، لا ابو الجنوب يقتل، ما يحزن ابو الغربيه. كنا عراقيين احنا. كنا دم واحد. صح لا مو صح؟ وشعب واحد وكنا بيت واحد. بس هاي جابوا لنا اياها، جابت لنا اياها ذول جونا ورا 2003. الجوك صاعدين على الهمرات. رحم الله والديك. إيه. امير العبيدي. حبيبي. شنو ضاف لك العقال والدشداشه؟ لا، هذا العز. ايش ضاف لك؟ هذا العز، يعني عيب على الزلم. عيب على الزلم. مثل النساء تصير. هذا وقتنا هسه. وقتنا. جاي نشوف شبابنا انه جاي يتغيرون، يلبس لك برمودا لهنايه ويضرب مزيل، ويعني انحراف اخلاقي. واحنا هاي مو قيمنا ولا مبادئنا. مو قيم العرب هاي. اي، كنا احنا ولد عرب وعشاير، مثل ما يقول ما يرهم هذا الحكي. نقول عيب على الزلم. عيب على الزلم. مثل النساء تصير. ما اعرف شو اسولف والله حيره. ما ظلت مبادئ والقيم والدين، ما ظلت محنة ولا بقت غيره. قبل عمره 12 ومعزب الضيوف. قبل عمره 12. قبل عمره 12. ومعزب الضيوف. ومعزب الضيوف. قبل واحد يسد على العشيرة. قبل كان اللي يحف خدوده معيوب. وهسه. قبل كان اللي يحف خدوده معيوب. معيوب، وهسه صار. هسه الوضع خارب كله شيره. ما ترم بعد. ما ترى ابد. قبل كان اللي يحف خدوده معيوب، وهسه الوضع خارب. كله شيره. كله شيره. فرق بين اللي يقدم القهوة للضيف. فرق بين اللي يقدم القهوة للضيف. فرق بين اللي يقدم القهوة للضيف، فرق بين اللي يقدم بيده بيره. وفرق بايده بيره. اي ما ترى بعد. والله والنعم منك، صح لسانك. الحياة حبيبي. المرأة إذا أخذت شاعر راح تفرح لا تتعب وياه؟ والله يا حسب المرأة. مرتك احكي لي ام فهد. لا، تحياتي لام فهد. احنا مثل ما نقول، قلت لك هي انه المرأة الفرس من خيالها. الفرس من خيالها. اكو واحد حرمته سايقه عليه. هاي بعد طرق عليه. هذا الحرم سايق عليه وضعيته مكيسه. هذا مو رجال. مو رجال، بس بينما انه وضع مقلوب على امره. مغلوب على امره، شو نسوي له؟ يعني واحد او يخاف من حرمته. واكو واحد لا، انه مثلا وقلت لك انه هي النساء كل منو تربيتها. وكل منو حليبها. اكو نسوان تحب سي تربيتها. تحب زلمتها، تحب انه مثلا ما تحب المشاكل، تريد تعيش، والزلمه شيري إيه، بس انه يريد انه راحة بال. صح لا مو صح؟ لا اكثر ولا أقل. اي، فهي تبقى حسب. يعني ام فهد مرتاحة وياك؟ والله اكيد ام فهد. شو تحب تقول لها؟ لا، ام فهود ان شاء الله اتزوج عليك. يا خوش هاي. امير العبيدي، راضي على نفسك هاي السنتين؟ والله اني حيل راضي. راضي كلش؟ حيل راضي، بس تدري شنو؟ اريد النوب بعد اكثر. بعد اكثر. اكثر واكثر، يعني انا بعد هسه انا جاي اقول لك حيل راضي مو؟ بس بعدني باول بايع. باول بايع بعد. انت شوف المفارقة شنو. انا حيل راضي على نفسي وبعدني باول بايع. يعني انا هسه اذا اريد اعد شعراء كركوك، انا يجوز احسب نفسي اقلهم شعرا. واقلهم شهرة. مو انه تواضعا لا، بس انه اني ايش قد ما اتقدم اقول بعدني. بعد. يعني اطمح الاكثر. زين، ما قاعد تقلل من نفسك امامهم؟ ليش؟ الجبل عالي. الجبل عالي ما ينزل. والله والنعم منك. الله يسلمك. ناخذ وياكم فاصل ونعود. رجعنا وياكم احبتي مشاهدين برنامج دكتور المشاهير ويا امير العبيدي. حبيبي. اليوم تعبناك. لا يا بعد قلبي تعبك راح. هسه نريد نروح لحياتك شوية الشخصية. إيه. شلون عايشها؟ والله طبيعي. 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 وين طلعاتك هاي؟ والله اني مرات اصير سندباد ومرات اصير بيتوتي. بيتوتي. بيتوتي ما اطلع خارج كركوك. بس انا بالبيت ما اقعد، بس انه بيتوتي ما اطلع خارج كركوك. بس لا، من يطلب من عندي لا اطلع. تطلع. اي اطلع. وين تروح الحويجه؟ لا، هاي العاصمه. العاصمة. اذا مو يومية بين يوم ويوم. بين يوم ويوم تروح. اذا مو يومية بين يوم ويوم، هاي الحويجه هذه. اي مو يقول لك هسه شلون الديرة؟ عند ابو ذي يقول مثل رمان، مثل رمان خدك بالحويجه وابد مو حاجة حبك. بالحويجه. شطب ريحان ساكن. بالحويجه. وانا بكركوك اللي مبعد علي. الله عليك الله. هسه تسمع من عندك غزل. غزل؟ حاضر اني. تسلم. يا بعد كل من يحس روحه عزيز. يا بعد كل من يحس روحه عزيز. انت شايف انت بمكان ويجيك شخص غالي. نعم. فتقول له يا بعد كل من يحس روحه عزيز، يا بعد قلبه وبعد كل غالي، يا هلا ومية هلا بنبض الوريد وعقب عينك كل شي ما يحلالي. كل شي ما يحلالي. انت وسط قليبي تمشين بهدوء، انا عوفك شنهي اول تالي. تالي الناس تعشق وانا عكس اللي يعشقون، مغمض امشي وحبك اللي يبرالي. الله. والله غار من الهوى لو مر عليك. والله غار من الهوى لو مر. والله غار من الهوى لو مر عليك، يعاشقك مجنون عشق خبالي. انا واقع في هواك اعلنها هيك، بيدي قلبه وطايح من العالي، ببالي دايم بيك افكر من زمان. من زمان. وغيرك اصلا ما يمر ببالي، حتى صاير بالصلاة اسهانه بيك، يمكن انجنيت مدري شمالي، لو صدق ربك يسويها وتصير وبيك اكمل ديني يا هنيالي. يا هنيالي. عود ساعتها صدق شيخ انا اصير، وشيخة النسوان ام اطفالي، وكون تحبها تصير. شو تصير؟ ام الجهالك. ام الجهالك. شيخه وتظل الدوم تخفى بدلالك. الله عليك. بس انت اليوم فهد ما راح دخلت البيت. هسه نريد نسمع من عندك مسك الختام. مسك الختام؟ ايش راح تسمعنا؟ ايش ضامنا؟ والله نسمعكم شو تحبون احنا حاضرين. احنا نريد على ذوقك. نقول ترى الدنيا فرس عايزه خيال. ترى الدنيا فرس عايزه خيال. ايه. الخيال انت. الله يسلمك. ترى الدنيا فرس عايزها خيال، تريد الفارس اللي يضبط رسنها، واذا مو قدها روح تكتر بعيد، ترى باول حرب تاكل تبنها. باول حرب تاكل تبنها. خل تحكي بقفايا شباه الرجال، ليش انا منجي تبلع لسنها؟ المواقف ما هي سلعه بسوق الافعال، والسيوف بحرب لازم تسنها. المواقف يم وقفت صاحت بصوت قالت يا ولدي وقلت انا بنها. والله والنعم منك. المواقف يم وقفت صاحت بصوت قالت يا ولدي وقلت انا بنها. ما خايف عليها وتسمع الناس، ما خايف تراني وتسمع الناس، كلمتي وانا راح ادفع ثمنها. مو كل من يقول لك خويا وفاي، مو كل من يقول لك اخويا وفاي، مو كل من يقول لك خويا وفاي، اخوك اللي مش دروبك بخنها. مو كل من يقول لك خويا وفاي، اخوك اللي مش دروبك بخنها. نصيحة وخلها باذنك بالك تطيح. شنو هي؟ الكرامة ينذل بالك تدلها. الله. الكرامة ينذل بالك تدلها. وضرور الصحبة يا ابن امي نخلها. ضرور الصحبة؟ ضرور الصحبة يا ابن امي نخلها. نخلها وحكيهم ياكل بروحي. نخلها. ونخلها نسكت راح وربك. نخلها. لان يعرف من الذات رديه. الله عليك. تعبناك ويانا. اليوم يعني استوت فينا ما ادري. يا بعد قلبي. يعني اليوم يعني ايش قد الضيوف اني. طبعا تحياتي للراقي المبدع استاذ علي. الله يسلمك. والدكتور المشاهير ومتابعينك وجمهورك. الله يسلمك ان شاء الله. جمهورنا بكركوك تحياتنا لكم وبكل العام. فرصة سعيدة وتشرفت بكم. الله يسلمك ان شاء الله. تعبناك ويانا. لا يا بعد قلبي. الله يسلمك. ولذلك الحين ننهي حلقتنا اليوم مع الشاعر المبدع امير العبيدي. الى اللقاء.